الله أكبر الله أكبر، لبوا النداء. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لبت هذه السفينة الآن تبحر في بحر غزة وتقترب من سواحل غزة. هؤلاء الناس يقتربون حتى يقومون بكسر الحصار، جاءوا من أجل إخوانهم المستضعفين في غزة. لبوا النداء وكسرت السفينة، هذه السفينة الوحيدة التي تصل إلى شواطئ بحر غزة. هذه السفن جاءت من أجل هؤلاء الأطفال الذين ينتظرون هذه السفن. اعلموا جيدا الجميع ينتظر الآن، ونحن نشهد الله ستبكي عيوننا. هؤلاء الناس الذين جاءوا لكسر الحصار، جاءوا لكسر الحصار. تنزل دمعاتنا ونحن لا نعرف ماذا يجري بنا الآن. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. نحن ننتظر هذه السفن التي جاءت تكسر الحصار في غزة. الله أكبر.